سلام البنات، وصفة اليوم براونيز. ندير 200 غرام شوكولا بالحليب ونص كاس مارغرين، ندوبها على حمام مائي على نار متوسطة. في البراونيز ندير كاس ونص سكر ونزيد حبة بيض ونخلطها مع السكر. نزيد الحبة الثانية ونخلطها ونزيد الحبة الثالثة. بعد ما دابت الشيكولا نخليها تبرد. نجوز النواشف، نسحق نص كاس فرينة وربع كاس كاكاو ونزيد عليهم جوز مقطع ونخلط الشيكولا مع الخليط البيض ونزيد عليها النواشف. نغلف السنيوه بورق الطهي ونفرغ الخليط ونزيد لها الشيكولا مقطعه وندخلها الفرن نص ساعة. بعد ما خليت البراونيس يبرد نقطعه. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم.